السلام عليكم أعزائي المشاهدين. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد، وهو عن أغرب 10 كائنات غير طبيعية وغريبة تسببت فيها يد بشرية ملوثة عبثت في صنع الخالق سبحانه تحت ما يسمى بالاستنساخ. هذه الكلمة التي طالما شغلت الكثيرين، فهي الكلمة التي تختبئ خلف حروفها جريمة أخلاقية علمية وتحمل أكبر هم للإنسانية، فهي كلمة ظاهرها بشري وباطنها فيه العذاب. ورغم أنه من المحرمات بالنسبة لمعظم عامة الناس، إلا أنها فكرة علمية مجنونة، فهي أفكار عبثية لعلماء غريبي الأطوار لمعرفة ماذا يحدث إذا أضيفت جينة كائن معين إلى جينة كائن آخر لا يمت له بصلة. وأحيانا يكون الأمر بهدف معالجة مرض معين أو زيادة الإنتاج الحيواني، ولكن وصل الأمر إلى ما يغضب الخالق سبحانه بمحاولة استنساخ هجين حقيقي نصف إنساني ونصف حيواني. وأحيانا قد تنجح العملية لتؤدي إلى كائنات غريبة مثل التي سنراها الآن. ولكن أولا وفضلا لا تنسوا دعمنا بإعجاب، وتأكدوا من الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لتتمكنوا من مشاهدة فيديوهاتنا القادمة. ونبدأ على بركة الله. رقم 1. الفأر الأذن. الفأر الأذن أو فأر فاكنتي هو نتاج مشروع استمر لمدة 8 أعوام، انتهت بظهور هذا الفأر للوجود عام 1997 بقيادة الدكتور جوزيف فاكنتي ومجموعته، وانتشرت صورة هذا الفأر وأصبحت رمزا للجدل بعد ظهور هذا الفأر، الذي هو نتاج تجربة مريعة قام فيها العلماء بدمج جزء من الحمض النووي البشري الذي يحمل معلومات تكوين الأذن بالحمض النووي الخاص بالفأر. وكشف الباحثون أن هذه الأذن سيتم زرعها للإنسان، لافتين أن هناك الكثير من الأشخاص الذين قد يستفيدون من هذه التقنية، مثل الأطفال الذين ولدوا بعيوب في الأذن. وأوضح القائمون على الدراسة أن هذه الأذن يتم زراعتها باستخدام عدد محدود من الخلايا الجذعية الخاصة بالإنسان، ثم تحويلها إلى كرة صغيرة من الغضاريف، وبعد ذلك يتم وضعها في أنابيب بلاستيكية تأخذ نفس هيئة وشكل أذن الإنسان، ثم تثبيتها على ظهر الفأر كي يتم تغذيتها، مضيفون أن زراعة أذن بشرية تحتاج إلى 2 شهرين كاملين حتى تنمو داخل المعمل. وفي النهاية امتص الجسم البشري الذي زرعت به الأذن بعد نقلها من الفأر، وتسربت خلايا الأذن للجسم وفشلت العملية. وعما حدث للفأر الذي انتشرت صورته، قال فاكنتي إن كثيرين كانوا يسألون عن مصيره، فصرح أن الأذن أزيلت من ظهره وعاش ما تبقى من عمره حياة طبيعية، ولم يلحق به أي أذى نتيجة عملنا، لكنه في الحقيقة لا يبدو أن ذلك قد حدث. رقم 2. دجاج بدون ريش. في كلية التطوير الزراعي بالجامعة العبرية في الأراضي العربية المحتلة، يقوم أفيغدور كهانر منذ عدة سنوات بدراسات حول جينة الدجاج لإنتاج جيل جديد بدون الريش. وبحسب كهانر أن الدجاج المطور يتمتع بميزات أفضل من الدجاج العادي، فهو يتحمل درجة الحرارة العالية، ولا يحتاج إلى تجهيزات مناخية مثل التدفئة والتبريد، ولا يفقد الغذاء من أجل نمو الريش وتوفير الطاقة الغذائية على نمو الريش، ليذهب الغذاء بالكامل لبناء الجسم بشكل أكبر وبوقت أقل. ويرى كهانر أن الفرق الوحيد الذي يراه المستهلك في الدجاج العادي والمطور أنه عندما يرى المرء الدجاج بلا ريش فقد يثير ذلك استغرابه، وقد يظن من ينظر إليه أنه يعاني من مشكلة طبية ألمت به، الأمر الذي من شأنه أن يعيق تسويق الدجاج المطور لدى بلدان كثيرة. رقم 3. الإنسانزي، وهو هجين من الإنسان والشمبانزي. ففي عام 1910 قدم عالم أحياء سوفيتي يدعى إيفانوف فكرة مثيرة للجدل إلى المؤتمر العالمي لعلماء الحيوان، وافترض إمكانية إنشاء هجين ثديي لم يشهده العالم من قبل باستخدام الحيوانات المنوية للإنسان وجسم الشمبانزي ليولد نوعا جديدا. ووصف إيفانوف مشروعه بأنه هجين بشري، وأطلق عليه اسم إنسانزي. وبدأ إيفانوف في تنفيذ تجاربه، فأولا عمل على الحيوانات المنوية البشرية وإناث الشمبانزي، ورغم أنه فشل في نهاية المطاف في الوصول إلى حمل مستدام، فقام بعكس التجربة، فحاول بطريقة أكثر إثارة للجدل من خلال إدخال الحيوانات المنوية من ذكر الشمبانزي للإناث البشرية، ولكنها في نهاية المطاف لم تصل لنتائج.
وتوقفت التجارب بسبب وفاة الشمبانزي الأخير الذي كان يجري عليه تجاربه. وفي عام 1930 اعتقل إيفانوف ونفي، وبعد عامين مات إيفانوف بسكتة دماغية، لكن فكرته القبيحة عاشت بعده. فذكر يونغ شيانغ رئيس مستشفى في منطقة شينجيانغ بالصين أنه قام بتجريب التلقيح الاصطناعي لإحداث إنسانزي، وادعى شيانغ أن هذا كان تكملة لتجربة إيفانوف بتلقيح أنثى شمبانزي بحيوانات منوية بشرية. وزعم شيانغ أن التلقيح كان ناجحا، ولكن توقفت التجربة بسبب الثورة الثقافية، وطرد العلماء، وتراجعت تجربة الإنسانزي، وماتت الشمبانزي الحامل بسبب الإهمال. وفي أوائل عام 2018 ادعى جوردون جلوب أن الولايات المتحدة أنشأت إنسانزي في أحد المختبرات في ولاية فلوريدا، وزعم أن طفل الإنسانزي سيولد قريبا من إحدى الشمبانزي باستخدام حيوان منوي بشري. وبعد وقت قصير أصيب جوردون بالذعر، وتلاشى هذا الإنجاز المزعوم عندما مات رضيع الإنسانزي بعد أقل من نصف ساعة من الولادة. وقد بدأ بعدها العالم في الحيرة والمناقشات، فهل سيكون هذا الهجين قادرا على التفكير؟ وهل سيعمل مثل القردة أم مثل الإنسان؟ وهل سيستطيع التحدث؟ رقم 4. الرجل الأرنب. ففي مختبر في شنغهاي في الصين عام 2003 دمج فريق من العلماء خلايا بشرية مع الأرانب، مما يحتمل نشأة أجنة لمخلوق جديد يحمل جينات نصف أرنب ونصف إنسان. وأول من حاول تنفيذ هذه التجربة كان العلماء في الولايات المتحدة، لكنهم لم ينجحوا. ولكن فريق شنغهاي يبدو أنه توصل للبداية. وكان الهجين غريبا، لأن الغالبية العظمى من الحمض النووي في هذا الكائن الغريب التي تنمو داخل الأرانب كانت أغلبها خلايا بشرية، وهذا يعني أن كل ما خرج كان سيصبح أرقى من الحيوان. ولم يتمكن العالم من رؤية ما صنعه العلماء بعد أن ظل المخلوق يتطور بضعة أيام ثم تم نفوقه. رقم 5. هجين من البشر والخنازير. وبدأ هذا العمل الإجرامي عندما اضطر هيروميتسو ناكوتشي، أحد العلماء البارزين العاملين في الاستنساخ، إلى مغادرة بلده اليابان والعيش في أمريكا لأن عمله غير قانوني في وطنه. لكن في أمريكا قاموا بتشجيعه، ومنحه الجيش الأمريكي منحة قدرها 1.4 مليون دولار للمرور قدما في أبحاثه الغريبة. وفي عام 2017 أنشأوا 186 جنينا، وقاموا بحقن الأجنة بخلايا جذعية بشرية لإنتاج هجين من الخنازير البشرية. ولكن يبدو أنه ماتت جميع الأجنة ولم يصل ناكوتشي إلى مبتغاه. رقم 6. فأر مع خلايا عقلية بشرية. ففي عام 2014 دمج فريق من الباحثين ملايين من خلايا الدماغ البشرية مع الفئران، واستبدل الباحثون كل خلية تقريبا في أدمغة الفأر بخلايا بشرية، ولم يتبقى سوى الخلايا العصبية الأصلية للفأرة سليمة. وبمجرد دخولها كانت الخلايا البشرية تستولي على عقول الفأر بشكل كامل تقريبا. وفي غضون عام تم استبدال خلاياها بالكامل بخلايا دماغية بشرية، وكان لدى كل فأر حوالي 12 مليون خلية بشرية تعمل داخل أدمغتها. وأجرى العلماء اختبارات رهيبة على الفئران أظهرت للباحثين أن ذاكرة هذه الفئران المعدلة كانت أقوى ب4 مرات من تلك الخاصة بالفأر العادي. لكن ظل الفأر على عكس طبيعته ينام كثيرا أغلب اليوم، وظل كسولا إلى أن مات. رقم 7. الكلب سنابي. وكان الباحثون الكوريون قد أعلنوا عام 2005 عن استنساخهم لأول كلب في العالم أطلق عليه اسم سنابي، ويعود أصله إلى واحد في فصيلة كلاب الصيد المفترسة. وبدأت قصة سنابي من الكلب الأفغاني تاي، بعد أن استخلص العلماء خلايا تاي ووضعوها في بويضة متبرع بها بعد إزالة كل محتويات نواتها السابقة، ثم زرعوا البويضة الجديدة في رحم إحدى إناث الكلب. لكن تسببت العملية في نفوق كل من الكلبين تاي وسنابي سريعا بسبب إصابتهما بالسرطان. رقم 8. النحل القاتل. أسفرت تجربة تهجين النحل الأوروبي مع نحل جنوب أفريقيا عن إنتاج النحل القاتل، وكان هذا التهجين خطأ ارتكبه عالم الأحياء وورويك كير، الذي رغب في إنتاج نوع قادر على إعطاء مزيد من العسل، لكن العملية فشلت وأدت إلى سلالة نحل قادر على قتل الإنسان. رقم 9.
الأسد المتنمر أو اللايجر. ونتج اللايجر عن تهجين بين ذكر الأسد مع أنثى النمر، وهو كائن شبيه بالأسد مع الخطوط المميزة على جلد النمر، ويتميز بأنه أكبر حجما من كلا الحيوانين اللذين هجن منهما، فيصل وزن هذا الحيوان إلى 440 كيلوغراما، ولا يستطيع العيش في الغابة لعدم تكيفه معها. واللايجر لم يكن النوع الوحيد الذي أنتجه تزاوج فصيلة الأسود والنمور، بل أسفر تزاوج ذكر النمور مع أنثى الأسد عن نوع جديد يختلف في كثير من الصفات مع اللايجر من حيث الحجم والوزن، وأطلق اسم تيجون أو لوبون على هذا الهجين، ويشبه الأسد في كثير من صفاته الجسمية، لكنه يحمل كثيرا من صفات الفهد أيضا من حيث شكل الرأس. رقم 10. استنساخ إنسان النياندرتال. عاش الإنسان البدائي المعروف باسم نياندرتال على وجه الأرض قبل ظهور الإنسان الحديث بفترة طويلة، وقد انقرض قبل نحو 30,000 سنة، مخلفا وراءه سجله التاريخي الأحفوري من الهيكل العظمية والجماجم. فهل تستطيع تقنيات الهندسة الوراثية استنساخه؟ ولنتخيل أن يخرج الإنسان القديم الذي عاش في بيئة بدائية وبسيطة جدا قبل عشرات الآلاف من السنين إلى الحياة في القرن 21. بالطبع سيشكل العالم الحديث صدمة كبيرة له. وماذا لو كان النياندرتال يتصف بسلوك عدواني؟ وتأتي الفكرة باستخراج الحمض النووي من العظام، وإزالة الحمض النووي الملوث بواسطة البكتيريا التي استعمرت جسم الإنسان البدائي، وإعادة بناء الجينوم من الأجزاء المتحللة والمتغيرة كيميائيا. ففي عام 2010 بدأ العلماء بدراسة عظام النياندرتال بحثا عن أجزاء من المادة الوراثية القابلة للحياة، ووضعوا المسودة الأولى للخريطة الجينية له، لكن الأمر سيكون غريبا إن تم ووصل لنهايته، مما أثار ردود فعل غاضبة في جميع دول العالم لإتمام مثل هذه العمليات الغير أخلاقية والفائقة التكلفة. شكرا للمشاهدة أعزائي المشاهدين، ونرجو دعم قناتنا بالاشتراك وتدوين ملاحظاتكم في التعليقات، فنحن في انتظار ملاحظاتكم لتطوير القناة وإنشاء المزيد من هذه الفيديوهات.